Action. والله حلوه، بس يا كريستيانو ما تخوفني حبيبي، يبيلك. اي واحد كيفتح قناة على اليوتيوب كيكون الهم ديالو الاولاني هو تحقيق الشروط، 1000 مشترك و 4000 ساعه، خصو يكملهم في ظرف عام. ولكن البطل ديالنا كريستيانو رونالدو دخل العالم اليوتيوب. اول حاجه، كريستيانو رونالدو عنده اكثر من 600 مليون متابع في الانستغرام، وخلى المشاهير ديال اليوتيوب غير حالين فمهم، منهم مستر بيست وابو فله، اللي قدر انه في ظرف ديال ثلث ساعة يوصل ل100,000 متابع، الدرع الفضي، وفي ظرف 90 دقيقة وصل للمليون، الدرع الذهبي. حطم أرقام قياسية. حاليا راه وصل 53 مليون متابع في اليوتيوب. راه كريستيانو رونالدو هذا كي كيدخل ال terrain كيلعب كيخلي عباد الله حل فمهم، كي دخل دابا اليوتيوب خلى العالم كيدوي عليه، وفين ما درتي تلقى مؤثرين كيهضروا عليه وكيهضروا على هاد السرعة الصاروخية اللي طلعت بها القناة ديالو. اول واحد كيطلع بهاد السرعة هذه راه كريستيانو رونالدو. الغريب في الامر ان كريستيانو رونالدو ما محتاجش للفلوس ولا ما محتاجش للشهره، على وداش راه بطل معروف ومعروف ومعروف. راه كنظن حتى الحيوانات راه كيعرفوا كريستيانو رونالدو. والفيديوهات حاليا اللي ناشر في القناة ديالو كاينين اختصاصيين هما اللي مقادين ليه القناة وهما اللي كيسهروا باش كيصايبوا له الفيديوهات، انه مجرد كيجلس هو والزوجة ديالو وكيبقاو يهضروا بحال مثلا تحديات، واش مرتك كتعرف طيب، واش مرتك كتعرف، فهمتيني. كريستيانو دخل التفاهة، كيجلس واحد الساعه، هو اصلا ما عندوش الوقت، كيجلس واحد الساعة كيصوروا معاه، ومن هذيك الساعة كيخرجوا مقاطع ديال الفيديو. حاليا دابا راه واصل 53 مليون متابع، والمشاهدات 300 مليون مشاهده وزياده. وحنا كنبقاو ندابزو 1000 مشترك، ما جمعتها انايا في ظرف عامين وزيادة عاد جمعت 1000 مشترك. ولكن راه كريستيانو هذا مجرد انه حط واحد ال post في الانستغرام قال لهم انا راه فتحت قناة في اليوتيوب، الا طرطقات القناة ديالو. ابو فله كان كيقول لك انه ما غاديش يفوتني، ولكن خلاه اللور في ظرف وجيز، خلى ابو فله غير حال فمه. ودابا كاينه الهضرة كيقولوا واش كريستيانو رونالدو يقدر يوصل للمستر بيست اللي عنده 300 مليون وزياده. وجهه النظر ديالي يتعداه كريستيانو هذا، على وداش راه 600 مليون في الانستغرام، غير النص من الانستغرام لا دازو اليوتيوب راه غادي يفوتك ويفوت كلشي. تحياتي لكم الاخوان، اللي عجبو الفيديو يبارطاجيه، الله وعسى حتى حنا نكملو غير 10,000 متابع، باقي ما وصلناش ليها 4 سنين هذه الخدمة. يلا الاخوان تحياتي لكم.